بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. تو بالله محركات كيما هذوما يعني الفئة الجديدة هذه، ثلاثة شمعات ولا أربعة ولا خمسة، وتلقاه مثلا يستعمل في الماء العادي. شوف يعني هنا، شوفوا هنا مثلا، شوفوا هنا الشوفار، شفتوا كيفاش مسكر، ويقول لك الموتور هاو سوس ما يعيش. اذا كانت شوفوا هنا كيفاش مسكر جملة، وشوفوا هنا في وسط الواحد فما، شفتوا؟ شوفوا الكوارث، شفتوا؟ هذا يقول لك علاش الموتورات ما تنجحش، وعلاش السيارات هذه ما تنجحش، وهو شوف يصبوا في ماء معبي بالطين، شوف الطين يعني يخسر عليها حتى الماء الاصلي ما يصبوش. وبعد يقول لك شبيها سوست من اللوطه، علاش سوست؟ على خاطر من الصيانة ما فماش، على خاطر نصبوا في الماء اللي يجي، نصبوا في الزيت اللي يجي، ما يهمناش بعد الخسائر.